فقد مس القوم كرح مثله، وتلك الأيام نداولها بين الناس، وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء، والله لا يحب الظالمين. يا ظلام السجن خير، إنما نهوى الضلالة، ليس بعد السجن إلا فجر مجد يتسامى. في البداية دعونا أن نوجه تحية إجلال وإكبار إلى جميع الأسرى فلسطين الخاضعين وسجون الاحتلال الغاضب، وبالأخص أسرى بلدتنا الحبيبة بلدة عمار الصدور، وعلى رأسها عميد الأسرى الأسير البطل عمر عكاوي، والأسير البطل جلال وجمال شحار، والأسير البطل محمد لطفي كشوع، والأسير البطل محمد ملاح، والأسير البطل أدهم يونس، والأسير البطل عزاز زهران، والأسير البطل أيمن الشاوي، والأسير البطل تامر شحار، والأسير البطل محمود بعدان، والأسير البطل عبد المنير عزراوي. فنحن اليوم نقف وإياكم دعما ومناصرة لقضية الأسرى والوقوف مع مطالبهم العادلة ومساندتهم في إضرابهم المستمر منذ 36 يوما. وإننا في بلدة عمار بجميع مؤسساتها وأحزابها وعائلتها ورجالها إننا مع قضية الأسرى، ونتمنى من الله تعالى أن يفك كيد أسراهم من قريب العاجل. والآن مع كلمة الشيخ محمد علي فليتفضل مشكورا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصابرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله قائد الغر المحجلين. وبعد، إخوتي وأحبتي، أبدأ كلمتي المرتجلة الغير معد لها، فما جئت إلا واحدا منكم تلبية لهذه الدعوة الكريمة. والله لا أدري من دعا إلي، لأنني أنا لا يهمني من يدعو، إنما يهمني أنني أتيت تلبية لنداء الواجب، أتيت تلبية لنداء الأسرى، هؤلاء الذين يلتحمون في الخندق المتقدم مع الاحتلال، يلتحمون بأمعائهم الخاوية، يلتحمون بصدورهم العالية، يلتحمون بإرادتهم الفولاذية الحديدية. هؤلاء الهامات العالية والقمم الشامخة، هؤلاء يستحقون أن نجعل منهم تيجانا نضعها على رؤوسنا. هؤلاء يستحقون أن نرفع لكل واحد منهم تمثالا من ياقوت وعنبر نضعه ونزين به كل شوارعنا وحاراتنا وأشقتنا. هؤلاء الذين يفطرون للعالم اليوم صفحات من كرامة ومن عزة، هؤلاء الذين يقولون للاحتلال لم تمت فلسطين ولم تمت
أنتم من صنعتم المجد أولا، وأنتم من تصنعون المجد اليوم، وأنتم من تصنعون الكرامة لنا ولأبنائنا ولأحفادنا، لأنكم تنتصرون على الدجال. حتما أسأل الله أن ينتصر الضعفاء وأن ينتصر الغلبة على هذا العدو الملعون وعلى هذا الدجال الذي أراد أن يقتل إنسانيتنا ويقتل كرامتنا ويقتل عزتنا ويحول أقضيته وتنازيله إلى مقاطر للأحياء، ولكن من تحت الرماد ومن بين هذه الأقضية ننادي هؤلاء الشجعان نازلوه في ساحات الوضع وانتصروا عليه، واليوم ينادلونه وهم وراء القضبان وهم في وسط الحب وهم في ظلمات اليم ينادلون أعداء الأمة وسينتصرون. أبشركم أيها الصابرون، أبشركم أيها العظماء، إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. واصبر وما صبرك إلا بالله، والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس. هؤلاء العظماء تستطيع حصار فكري ساعة أو نزع إيماني ونور يقيني، فإيماني في قلبي وقلبي في يدي ربي، وربي ناصري ومعيني. سأظل معتصما بحبل عقيدتي وأموت مبتسما لنحيا ديني، وأموت مبتسما لتحيا القدس ولتحيا فلسطين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.